تحبوني نعمل لكم تو؟ نعمل لكم قهوة عربي. اي زيدوا قولوا مباركة ما فرحتش بينا، قولوا مباركة ما فرحتش بينا. نمشي نعمل لكم يا جماعة قهوة عربي تركب 66 كي. ها يا سيدي، عندك يا سيدي بنزيد الغاز نتاعي induction، معناتها عندي الزوز. قلت لكم مرة منهم يا جماعة، قلت لكم كي تبدا الزا والجاء بحذا بعضهم ما نجمش ننطقهم comme il faut. عندي ما تضحكوش عليا بربي كي نقول ززوة. عندي الززوة هذه، فهمتوا؟ هاي معها الوحدة، فهمتوا؟ حنانة نمشي نطيب قهوة عربي يزينا من قهوة الماكينة بصراحة اللي كويس يا حنانة. فهمتوني كيفاش؟ اي ما شنو الدنيا كلها منظمة ومرتوبة. مبارك اختكم، نمشي نطيب لكم القهوة عربي ومن بعد اللي نركز معاكم. اي خلفتكم للغاز. الغاز يا جماعة اللي عندي ليه كما قلت لكم induction. وين هو؟ انا مشيت oui حطيته هنا. عندك الغاز induction يا جماعة، عندي الغاز induction يا جماعة. الززوة ما تمشيش على الغاز، donc يلزمني نحط هذه فوق الغاز وبعد نحط الززوة هك. نحطو هذه نطيبو قهوة عربي يا حنان، يزينا من قهوة الماكينة. أصبوا الماء يا جماعة. والله يا تعرفوا أحسن حاجة هي القهوة العربية يا جماعة، قسما بالله. القهوة الأخرى لا، حكاية فارغة. قهوة الماكينة حكاية فارغة. القهوة وينها؟ سخنة. نهبط لكم انتي كتشوفوا في السقف شنو. voilà شوفوا فيا تو بالكدا بالكدا زاد. هاي نحطوا القهوة، بسم الله، بركة 2، نعمل 3. هاي خاطر ما نحبش القهوة الخفيفة انا. استنوا نخلطها بالكدا. قال لك يا جماعة شوفوا، قال لك القهوة كي تحطيها في الززوه تخلطيها بالكدا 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 بالكدا. قال لك هكا يا حنان، قالوا تخلطها بالكدا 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 هكا في الززوه. بعد يجوا معايا هاي، من بعد يا جماعة نحط هكا، نحط القهوة نتاعي هكا وديما نخلط، فهمتوا؟ ديما نخلط ديما نخلط، تبقى ديما تخلطي تخلطي تخلطي. قالك باش معناتها تعمل لك وجه القهوة. ما خرج من القهوة العربي قسما بالله. قهوة الماكينة حكاية فارغة، راه قهوة عربي بصراحة تركب 66 كيف. اي باش تفيد يا جماعة القهوة، باش تفيد. خلينا نحط القهوة ونزيد نحطها مرة أخرى. فوحة ريحتها يا جماعة القهوة. شفتوا يا جماعة؟ قالك بنتها القهوة هي الكشكوشة هذيك، شفتها الرغوة. قالك يا سيدي القهوة كيف تطلع تحركها هكا وتزيد ترجعها تعطي غلوة أخرى. أما ديما يلزمك ديما تعسي عليها القهوة. أنا ما قهوتنا حضرت، خلينا نقصها بالغاز يا جماعة. تعالوا لي ترى وين تمشي مبارك اختكم انتم معايا. تعرفوا ريحتها فاوحة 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 مش normal يا جماعة والله. شوفوا الكاس هذا قداش يعجبني. شفتوا هاك، شفتوا هيك يعجبني على الاخر الكاس هذا، خاطر فيه الهلال وفيه يموت على حاجة كما الفضه، فهمتوا؟ ما نحبش حاجة صفرة، ما تعجبنيش. ان شاء الله بحول الله ناخذ كاس. عرفتوهم يا جماعة كالصينيات، صينية تبدا argent ويبدا باللار هيك في وسطها، اش نموت عليهم هوك، بحول الله نشري منها. اما نحبش اللون الاصفر، يعجبني كما هكا هيك. ناخذ الصفايا يا جماعه. شهيتكم في القهوة، شهيتكم في القهوة. مروا طيبوا قهوة عربي. بسم الله. الطبع سكر. لا في بالي باش نعمل عطرشيه يا جماعة، العطرشيه احلى في بالي من الزهر. ريحه التفاحة، ريحتها فاوحه. اي شكون يجي يشرب معايا قهوة عربي؟ ترى قهوة عربي يا جماعة تركب 66 كيف. والله يا جماعة مش normal، مع العطرشيه تعاطيها الجو، فهمتوا؟ محلاها قهوة.